يعطيكم العافية، مساكم الله بالخير. عندي سكيرت ستيك مع صلصة الكيميتشاري راح اسويها اليوم. اول شي راح اتبل الستيك ملح وفلفل اسود وشوية زيت زيتون، وعلى النار قاعد اسخن المقلة عندي. اشوي تقريبا كل وقت دقيقتين، اشيله بعدين اسوي معاكم الصلصة. صلصة سريعة وما يبي لها وايد شغل. على طول هني ارش ملح، احط رشة فلفل اسود. ساعة خلص الفلفل وانا قاعد ارش، عبيته. وراح اجيب زيت الزيتون، احط كمية زينة، امسح الستيكة. خليت المقلة عندي وايد حارة الحين، صار لي يمكن 10 دقايق من انا قاعد اجهز. شوية زيت هني، بسم الله. قطعة ثانية، شوية ثوم احطه معاه. دقيقتين ما حركته ولا شيء، بقلب ثوم. بسم الله اقلب كويس. خلاص بسم الله. هذه نطفطها شوي، المفروض نبطلها، ما انتبهت انا. يلا اقلبها بعدين اشوف. هي المفروض تصير كذي من البداية بس ما استوعب. خليها كذا يعني. قطعة زبدة، روزماري، اشيك الحين على استواء الستيك. يعني قريب 60، يبي له بعد شوي. بس هذه اشيلها برا ترتاح. بسم الله. وبس هذه بعد راح اشيلها ترتاح برا. شوف شلون جمال الستيك. طفي النار، خلصنا. الحين حق وصفة الكيميتشاري بحط ثوم مع فلفل حار، رشة ملح، وابلش ادق الثوم. بلش اكسر الثوم كذي مع نتفة شكر. بعدين عندي شوية نعناع، شبنت، كزبرة وبقدونس، وادقهم كلهم مع بعض. بعدين عندي بشر الليمون، استخدم العادي والاصفر. الاصفر واعصر نص ليمونة بعد ما دقيتها، ما بالطعام بشيله. ازيد الملح، احط رشة فلفل اسود، كمل احرك شوي. بحط هني زيت زيتون، بستخدم هذا اللي بالفلفل شوي، والباقي كمله زيت عادي. بحط تقريبا نص كوب فلفل، الباقي كمله زيت عادي، يعني زيت زيتون بس عادي بدون فلفل. بس اكمل اخلط كله عدل. هذه صلصة صوب الارجنتين، وهذيل يستخدمونها اكثر شيء. شوية اذوق الصلصة طعمها شلون. خلاص اضيف الليمون بعد زيادة. بس الحين لين ارتاحت الستيك، الحين احطها فوق الستيك واقدمها عليه مليون عافية. انزل قطعة اللحم، الصوب الثاني بعد، احط فوق هذا عصارة اللحم طلعت من الستيك. الصلصة احطها فوق الستيك.
بس علينا مليون عافية. كذي نصها. سلام. بسم الله. رشة من هذا الملح، حبات شي كبار. حلو يصير. طعم الصلصة ترى قوية صراحة، أول مرة أجربها بس نار. لا تفوت الصلصة صراحة. تسلم يدينا.